صرت من شرد بيوت الشعر الأبيات الجزال، أبيات ما تلقى مع الشعار مثل أشكالها، لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو أردها على الطاله وأنا خيالها، في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تقصر الأفعال دون أفعالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الأبيات الجزال، أبيات ما تلقى مع الشعار مثل أشكالها، لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو أردها على الطاله وأنا خيالها، في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الأفعال دون أفعالها. يا ربعنا الإبداع لا جال المدح باب ومجال، أمجادكم لو كثرت الأمجاد ما حد طالها، أهل الرويضة كل أبوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول أموالها، واليوم في محفل طريق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجلة من صغره يسعى لها، محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه إلا اسم أبوه وسيرته بالحالها، تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها، يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، أصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها، إنسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب الأمثال مثل أمثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الأبيات الجزال، أبيات ما تلقى مع الشعار مثل أشكالها، لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو أردها على الطاله وأنا خيالها، في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الأفعال دون أفعالها. يا ربعنا الإبداع لا جال المدح باب ومجال، أمجادكم لو كثرت الأمجاد ما حد طالها، أهل الرويضة كل أبوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول أموالها، واليوم في محفل طريق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجلة من صغره يسعى لها، محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه إلا اسم أبوه وسيرته بالحالها، تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها، يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، أصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها، إنسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب الأمثال مثل أمثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الأبيات الجزال، أبيات ما تلقى مع الشعار مثل أشكالها، لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو أردها على الطاله وأنا خيالها، في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الأفعال دون أفعالها. يا ربعنا الإبداع لا جال المدح باب ومجال، أمجادكم لو كثرت الأمجاد ما حد طالها، أهل الرويضة كل أبوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول أموالها، واليوم في محفل طريق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجلة من صغره يسعى لها، محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه إلا اسم أبوه وسيرته بالحالها، تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها، يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، أصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها، إنسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب الأمثال مثل أمثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الأبيات الجزال، أبيات ما تلقى مع الشعار مثل أشكالها، لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو أردها على الطاله وأنا خيالها، في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر. مجال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداحنا نضرب الامثال مثل امثال. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداح لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداحنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداح لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداحنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداح لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداحنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود. مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، أصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. إنسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فابدا حنا نضرب الأمثال مثل أمثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الأبيات الجزال، أبيات ما تلقى مع الشعار مثل أشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الأفعال دون أفعالها. يا ربعنا الإبداع لا جال المدح باب مجال، أمجادكم لو كثرت الأمجاد ما حد طالها. أهل الرويضة كل أبوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول أموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجلة من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، أصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. إنسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فابدا حنا نضرب الأمثال مثل أمثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الأبيات الجزال، أبيات ما تلقى مع الشعار مثل أشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الأفعال دون أفعالها. يا ربعنا الإبداع لا جال المدح باب مجال، أمجادكم لو كثرت الأمجاد ما حد طالها. أهل الرويضة كل أبوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول أموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجلة من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، أصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. إنسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فابدا حنا نضرب الأمثال مثل أمثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الأبيات الجزال، أبيات ما تلقى مع الشعار مثل أشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الأفعال دون أفعالها. يا ربعنا الإبداع لا جال المدح باب مجال، أمجادكم لو كثرت الأمجاد ما حد طالها. أهل الرويضة كل أبوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول أموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجلة من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، أصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. إنسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فابدا حنا نضرب الأمثال مثل أمثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الأبيات الجزال، أبيات ما تلقى مع الشعار مثل أشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الأفعال دون أفعالها. يا ربعنا الإبداع لا جال المدح باب مجال، أمجادكم لو كثرت الأمجاد ما حد طالها. أهل الرويضة كل أبوهم تعتبركم راس مال، في عملة. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره ويسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداح لا جال المدح باب مجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره ويسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداح لا جال المدح باب مجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره ويسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداح لا جال المدح باب مجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره ويسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال. رجال العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبداح حنا نضرب. تلقى الامثال مثل امثالها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحفل الكريم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا في هذه المناسبة السعيدة ومكننا من رؤية هذه الوجوه الطيبة التي لا تكتمل فرحتنا إلا بحضورها. في البداية، نتمنى للعروسين أن يبارك الله لهما ويبارك عليهما ويجمع بينهما في خير. خير بداية لكل بداية الذكر الحكيم. محمد بن سعود أبو جدعة. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. وللشعر حضور في حفلنا هذا مع الشاعر العم ناصر بن عبد الله بن نصار السهلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا وسهلا بكم. الحقيقة أن الذي فضلنا أعمد أكبر من الذي يقول الشعر، ولكن على كل حال نبارك لعروسنا هذه الليلة محمد بن عبد الرحمن السهلي، وأتمنى له الحياة السعيدة. أما المشاركة، لا مبرك أيام عام فضلها المعلوم، مبرك أيام عام فضلها المعلوم، يوم جمعه وعشرة من شهر عاشور، فيه حفل اجتماع وفيه فضل الصوم، جامع الفضيلة لا فرح وسرور. مرحبا عند ربع ما لحقهم نوم، بيرق العز الابيض عندهم منشور، ربعنا اللي مواقفهم وبقوة عزوم، ما لنا عنهم غنات الى عدد الشوق. مع مزايا الكرم قوم تبد القول، والكلام الحقيقة ما شهدنا زور. ألف مبروك يا محمد فرحك اليوم، وفالك الخير وانزل من معك مسرور. الحقيقة أن البيت الجاي لوالد العريس أخوه عبد الله، وندعو أنتم تقولون آمين في هذا اليوم الفضيل. جعل شايبكم اللي مثل مرحوم، جعل شايبكم اللي مثل مرحوم، ونجتمع به ومعكم يوم نفخ الصور. سلامتكم. الله يرحم عبد الرحمن الدار. مشاركة للشاعر سعود بن علي السهلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك لأخوي محمد بن عبد الرحمن بن داع السهلي، وأقول كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في الخير. والله يجعل بيت النصيب الصيب والنصيب الحظ اللي ما يخيب. أما المشاركة طول العمر، أقول على عهود الطيب كما عهدنا، وهاماتها ترقابنا للعلا فوق، لا جاد والوافين بالطيب جدنا، حنا وهم نرقى على كل شهور، وليطلبنا تبشرون بسعدنا، حنا وما نملك لنا درب وعموم، ما خابت الهدوات في معتقدنا، نسوقها في دروبنا للعيسى، ما نرجي الا اللي ما غيره عبدنا، ارزاقها اللي شامله كل مخلوق، ومن بعد هذا الطيب واهله ولدنا، ربع لهم في ساحه العز طرور، وفي سيرة الامداح ذكر حمدنا، الصيت طيب والمعاني لها دور، وفي سيرة الامداح ذكر حمدنا، الصيت طيب والمعاني لها دور، وربعنا الامداح يصدق وعدنا واهل الوفاء. فيه قصيدة المطلوب مني ويجب بها نعم، وفيها أقول طالت عماركم، أقول يا ليت جعل المزن ياصل أراضيه ويصير فيها كل دعم ووادي، قالها من اللي بالمودة يصافيك من حب يسوقه ذيك البلاد، سكان في الهجرة والانسان يا ليت مكاني اللي فيه نومي وزادي، كلام صدق ولا يجي فيه تشكيك صقر وفي نفس ذيك الهدادي، نروح لابعاد المسافات ونجيب وبه ناس متحمل كلام المكاتب، مكاسبي فيها رجال ومن بيك عن خمتلي عن خويه لفاتي، فمحمد اللي عن هرجي يتيم خوي اللي بالاخوة ينادي، فخوتك عين علي وغريك عند اللي يجهد لها باجتهادي، رجال يحيي وممشاه يحيي وقلبها لو وقفات صبح وهجادي، لي الشرف يا ابو سعد يوم خويك ابحث عن الطيب ولا غادر، من لا تنفض تاخذ وتعطيك سهول اللي يضل الخبر لعبادي. سلامتكم. الشعار المشاركين في هذا الحفل الشاعر ناصر بن عبد الله بن نصار. الشاعر ناصر بن عبد الله بن نصار. الشاعر سعود بن علي السهلي. أهديه طال عمركم لسعود بن عبد الله بن سيف السهلي، أبغاه يطلع هنية لهن سعود بن عبد الله. أبو فهد. أبو فهد من أبو فهد أستاذ لي ومحترم وكلنا محترمينه ويستاهل التقديم، هو متقاعد وهذا هذه كله من عندي وهي قليله. مقدم الحفل محمد بن سيف بن حليل، جزاه الله يعطيهم العافية. هو بيصور بس يصور. ايه والله. وزين دقيقة وزين بس نزل شوي. بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عمله بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعه مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فابدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عمله بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعه مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فابدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عمله بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعه مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فابدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرة بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عمله بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته. حاتم هو المضروب مثل، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرة الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عمله بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثل، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرة الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عمله بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثل، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرة الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عمله بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، وما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثل، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطوله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة المجوب ينهون الجدال، العزوه اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرة الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضه كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عمله بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل الرجال لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالغة. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في محفل طليق الوجه شغموم العيال، اللي يعشق المرجله من صغره يسعى لها. محمد بن بداحي وابن بداحي هو في كل حال، لو ما يجيه الا اسم ابوه وسيرته بالحالها. تكفيه عن مدح القصيد الجزل بشهود الرجال، مكانته عند الجماعة مرتفع من زالها. يمناه تندب الكرم يوم الكرم صعب المنال، اصعب تواصف الكريم اللي تسمنا لها. انسان شمر عندهم حاتم هو المضرب مثال، فبدا حنا نضرب الامثال مثل امثالها. اخترت من شرد بيوت الشعر الابيات الجزال، ابيات ما تلقى مع الشعار مثل اشكالها. لو الشعر يصير له حره وزاويها الحيال، والله لو وردها على الطاله وانا خيالها. في مدح من هم ساعة الماجوب ينهون الجدال، العزوة اللي تكسر الافعال دون افعالها. يا ربعنا الابداع لا جال المدح باب ومجال، امجادكم لو كثرت الامجاد ما حد طالها. اهل الرويضة كل ابوهم تعتبركم راس مال، في عملة بنوك المراجل والفعول اموالها. واليوم في